بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الصوم جنة. أيها الأساتذة الأجلة والإخوة الأفاضل، أريد أن أبين أمامكم حول موضوع الصوم. من المعلوم لدينا أن الصوم له فضيلة عظيمة. الصوم هو أحد ركن الإسلام، هو فريضة على كل مسلم ذكر أو أنثى. هو الشهر. الصوم له فضيلة كما قال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال صلى الله عليه وسلم: الصوم جنة، أي ما يجنك ويسترك ويقيك، أي الصوم هو وقاية عن عذاب الله تبارك وتعالى وعن وقوع المعاصي. وأخيرا أدعو الله تبارك وتعالى أن يوفقنا أن نصوم في كل شهر. أكتفي بهذا.